هذا هو باباك اللي غدرتيني على جالو؟ ها؟ هذا هو اللي 7 سنين وانت تكذبي عليا باش ترضيها. قولي لي عايشة، واش راكي تحسي كي راهو مطيشك هكذا؟ ها؟ ماشي جديدة عليه. ماشي جديدة عليه. يا ماشي جديدة عليه، علاه عاودتي أمنتيه؟ على بالي الحاجة اللي حيرتني، علاه تكذبي عليا أنا؟ ها؟ علاه تغادري بواحد حبك ومدلك كلش أكثر من باباك اللي جابك؟ ها؟ اسمح لي يا سلام، اسمح لي. سامحك. ها؟ سامحك. صح سهلة، روح وسامحني. مقدرش نسامحك، مقدرش نسامحك وتاع الدار ما مش مسامحيني كامل. قمرة مخطوفة، حيزية انضرت على جال خوك، أما خواتك تلبس ببت باباك، مرتي مطيشها وسامح فيها، بنتي ما شفتها ما طليت عليها على جالك وتجي تقولي لي سامحني. يا سيدي سامحتك، زعما هما يسامحوني؟ حتى ولو كانوا يسامحوني أنا عمري ما راح نسمح لروحي. سلام، ولا غير مع الوقت حبيتك والله. مع الوقت. لمن حتخليني؟ وانا لما كنت راح تخليني؟ هذا العوام كامل وانت معايا، شكون كنتي راح تخليني؟ صح، وانت حابة تدي نص الورد وتروحي. ها؟ حبيتك، الوقت حبيتك. مع الوقت كي مطلقة، كي مطلقة، كي مطلقة صح. لا لا سلام. وروحي لبويا قولي له باللي الدار اللي كنت فيها تاع راجلي راهو طلقني، بالك يحن ويردوا لنا قمرة. هذا إذا كان عنده قلب. لا مش كيتش، مش كيتش يكون عنده قلب ويخمم باللي عنده بنته.